السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلكم مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. هنا البنات حبيت نشارك معكم هاد الطريقة ديال الكبده. هنا عندي الكبده ديال البقر، هانتوما البنات. سمحوا لي انا راه تشرملتها وداكشي، وقلت علاش ما نشاركش معكم لانها كتجي زوينة في السندويشات. هنا عندي الكبده ديال البقر، قطعتها مرصويات هكا طريفات، ودرت معاها شوية البزار، شوية الكمون، وشوية التحميره، وشلطت البصله البنات على شلطت البصله على هاد الطريقة هذه، كتكون رقيقه، شلطتها رقيقه بحال هكا هانتوما البنات. صافي، وغادي نزيد هنا عندي شحمه مطحونه. اللي كيبغي الشحمه تكون مقطعه مربعات يديرها. انا هنا عندي الشحمه مطحونه هكا. صافي، وغادي نخلط هاد المكونات مع بعضها مزيان على هاد الطريقة البنات. كتجي البنات احسن من الشوايه في المجمره وداك الشيء. هنا انا كنديرها في الفران بهاد الطريقة هادي. كنخليها البنات تشرمل مزيان، وديروا معاها حتى القزبر يابس البنات، والكمون بالزيت، والملحه، وشوية البزار، وشوية التحميره. صافي، ونخليوها على الطريقة هادي هكا ترتاح واحد شوية. صافي، وغادي ندخلها للفران طيب، وان شاء الله من طيب نرجع معاكم يا ربي. صافي البنات، هنايا عاودت ليها شوية ديال الشحمه من الفوق، ودخلتها للفران، شعلت عليها من الفوق ومن التحت، ودرتها في 200 درجه. صافي، وخليتها طيب. هانتوما البنات، ها الكبده ديالنا طابت. شوفوا البنات كيفاش جات معنا محمرة وزوينه، والله البنات ما تسخاو تشبعوا منها، كتجي احسن من هذيك المشويه في المجمر. سمحوا لي البنات على الازعاج، كاين الاصلاح فوق الدار عندي. هانتوما البنات شي كيفاش كتجي، انا قربت لكم الكاميرا باش تشوفوا، كتجي محمرة وزوينه، وحتى ديك البصيله معسله. هنا انا خديت هاد les viennoises هادو، وغادي حليتهم وغادي نعمرهم بهاد الكبيده، وغندير الفريت معاهم. كيجي ساندويش البنات عنا مزينات وما تسخاوش تشبعوا منه. جربوا البنات هاد الطريقة وردوا عليا في ال commentaire. عرفتوا البنات والله القسم ما تسخاو تشبعوا منه. هانتوما البنات هنا ضروري نحركوا هذا هكا باش تخلط لنا البصيله مع الكبده. صافي، غادي ناخذوا البنات شوية ديال الهريسه، اللي بغى ما بغاش بلا ما يدير. غادي ناخذ شوية الهريسه، انا ما بغيتهاش. صافي، وغادي نديرو هكا الساندويش، وغادي ندير الفريت بحال هكا. صافي البنات، وهانتو ها الساندويش ديالنا وجد. انا غنعاود معكم واحد بلا الهريسه. هانتوما البنات كيجي زوين البنات، كيجي غزال. نتمنى من الله تجربوا هاد الطريقة ديال هاد الكبده، وتردوا عليا ان شاء الله في التعاليق البنات. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تشتركوا معايا في القناة وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم البنات على المتابعة ديالكم. ان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله.